يمكن حقا التنبؤ بنوع المولود من خلال علامات الحمل؟ هل تختلف علامات الحمل بولد عن علامات الحمل بالبنت؟ قد جاء الخبر السار، أنت حامل، ومن هنا يبدأ مشوارك ومشوار شريك حياتك الجديد. فهل سيكون الطفل ولد أم بنت؟ ما الاسم الأنسب للطفل؟ كيف تربيه؟ والكثير من هذه الأسئلة، إلا أن الأمر الذي سيشغل بالك أكثر هو: هل أنا حامل بولد؟ ما هي أعراض الحمل بولد؟ للأسف مهما بحثت وسألت فإنك لن تجدي جوابا قطعيا على هذا السؤال. سوف تختلف الإجابات كثيرا، وهذا ما سوف نؤكد عليه، حيث لا توجد أعراض للحمل بولد بشكل واضح وصريح أو حتى علمي، فكل الأمور عبارة عن أساطير وخرافات تناقلتها النساء فيما بينها، ولكنها قد تكون ممتعة خلال الحمل. وحتى الجدول الصيني مع أنه ممتع فقد لا يصدق إلا مصادفة. هل هناك حقا علامات للحمل بولد؟ سوف نلخص لك عزيزات الحامل أكثر الخرافات انتشارا، ولكن يجب أن تدركي أن جميع هذه الأمور غير مبنية على حقائق علمية. أولا، غثيان الصباح. تعتقد العديد من النساء أن الحمل بولد تعني قلة الإصابة بغثيان الصباح، على العكس من الحمل ببنت، فهذا الحمل يعني ارتفاع في مستوى الهرمونات مما يشجع عملية الغثيان. في الحقيقة يختلف غثيان الصباح من حامل إلى أخرى، ففي دراسة نشرت في المجلة العلمية The Lancet وجدت أن النساء التي تعانين من غثيان الصباح بشكل كبير أثناء الحمل تكون فرص إنجابهن للإناث أكبر. في المقابل لم تتمكن الدراسات الأخرى من تأكيد وتدعيم هذه النتيجة لتبقى مجرد أسطورة. ثانيا، مشاكل البشرة. تدور الأسطورة في هذا السياق بأن الحمل ببنت سوف يقلل من جمالك، فهي تسرق هذا الجمال، في حين أن الحمل بولد يعني لن يسبب ظهور حب الشباب على بشرتك، إضافة إلى مشاكل البثور وحب الشباب. ويقال أن المرأة الحامل بولد تعاني من ظهور الهالات السوداء تحت عينيها، وذلك بشكل أكبر من المرأة الحامل ببنت. بالطبع هذا الأمر لم يتم إثباته علميا، فالهرمونات بالحمل تتغير بطريقة مستمرة وشبه مجنونة، مؤثرة بدورها على الحامل وشعرها وبشرتها. ثالثا، الرغبة الشديدة في تناول الطعام، وهو ما يعرف بالوحام. فإن كنت حاملا بولد حتما سترغبين بتناول الأطعمة المالحة واللاذعة، في حين أن الحمل بفتاة يعني أنك سوف تميلين لتناول الحلويات والشوكولاتة بكثرة. ولكن في الحقيقة لم يثبت العلم أي من هذه الأمور، ولم يجد أي علاقة ما بين الرغبة الشديدة في تناول نوع معين من الأطعمة خلال الحمل ونوع المولود، بل قد يعود هذا الأمر إلى تغير الاحتياجات الغذائية للحامل فقط. عدد نبضات القلب. قد تكون هذه الخرافة الأكثر شيوعا بين النساء الحوامل، حيث يعتقدن أنه في حال كان نبض قلب الطفل حوالي 140 نبضة بالدقيقة يعني أنه ذكر، أما إن كان أعلى من ذلك فالمولود عبارة عن أنثى. بالطبع هذه المعلومة عبارة عن خرافة، حيث وجدت دراسة علمية أنه لا يوجد هناك أي فرق في نبضات قلب الجنين سواء كان ذكرا أم أنثى في المراحل الأولى من الحمل. خامسا، ارتفاع شكل البطن. قد تجدين أن العديد من الأشخاص من حولك يحاولون أن يحذروا جنس جنينهم عن طريق ارتفاع البطن لديك، إذ يعتقدون أن ارتفاع البطن لأعلى يعني أنك حاملا ببنت، في حين أن ارتفاعه للأسفل يشير بأنك حاملا بولد. وفي أحيان أخرى يعتقد البعض أن شكل البطن الدائري والمكور يعني أن الجنين في داخلك ذكر، أما البطن المسطح أكثر يكون دليلا على أنك حاملا بأنثى. حتى الآن لم يتمكن العلم من تأكيد هذه المعلومة، لتبقى مجرد خرافات تناقلتها الأجيال وكوسيلة للتسلية ومداعبة الحامل فقط. سادسا، لون البول. قد تكون هذه المعلومة غريبة، إلا أنها منتشرة بين فئة من النساء، فهن يعتقدن أن لون البول الغامق هو دليل على الحمل بولد، أما البول الفاتح فهو يشير على الحمل ببنت. في الحقيقة لم يتم إثبات هذا الأمر أيضا، ولكنه سوف يكون وسيلة فعالة لإبقاء الإثارة والتشوق بينك وبين شريك الحياة. سابعا، وضعية النوم. من المعروف أن النساء في مرحلة الحمل يواجهن صعوبة بالغة في إيجاد الوضعية المناسبة للنوم، ولكن هذه الخرافة تقول بأنك إذا كنت تنامين على جانبك الأيمن فأنت حاملا بأنثى، أما إن كنت تفضلين جانبك الأيسر فالجنين ذكر. لا داعي لمراقبة نفسك ووضعية النوم، فقط جد الوضعية الأنسب خلال هذه المرحلة المتعبة، فهذه المعلومة ليست إلا خرافة أيضا. ثامنا، زيادة طول شعر الرأس والجسم. تقول الأسطورة إن الحمل بولد يزيد من طول الشعر وبريقه ويزيد نمو شعر جسمك، أما البنت سوف تسبب في ضعف الشعر وبهتانه. في الحقيقة فإن شعر المرأة الحامل إن كانت تغذيتها سليمة فإن شعرها سيزداد طولا ولمعانا بكل الأحوال نتيجة التغيرات الهرمونية. تاسعا، اختلاف في حجم الثدي. تقول الأسطورة أن المرأة التي تحمل بولد يكبر ثديها الأيمن أكثر من الأيسر، وفي الحقيقة فإن تغير حجم الثديين هو أمر طبيعي ويعتمد على طبيعة جسم الأم وليس على نوع المولود. عاشرا، الخط الأسود تحت السرة. تدور الأسطورة حول الخط الأسود أسفل سرة المرأة، فالحامل بولد يكون الخط تحت السرة لونه غامق وأكثر سوادا. هذا بطبيعة الحال ليس صحيحا. المثير للاهتمام هو أن هذا الخط
ليس معروف الأسباب في الحقيقة، لكن طوله يزداد بمعدل سنتيمتر واحد كل أسبوع. وبالطبع لن تساعدك الأمور السابقة في تحديد أعراض الحمل بولد، ولكنها سوف تزيدك شوقا لمعرفة نوع المولود، وهذا في الوقت المناسب. ويتم تحديد نوع المولود في اليوم الأول الذي يلتقي فيه الحيوان المنوي مع البويضة بناء على الحيوان المنوي الذي تمكن من تلقيح البويضة، ولكن يتطور الجهاز التناسلي للطفل في الأسبوع 11 من الحمل تقريبا، لذلك لن تتمكني من معرفة نوع الجنين قبل الأسبوع 14 من الحمل تقريبا، وبعد خضوعك لفحص في جهاز الأمواج فوق الصوتية.